وصفتين سهلين جدا لعلاج الكحة والتهاب الحلق المنتشر اليومين دول. أول وصفة مكوناتها مضادة للبكتيريا والفيروسات، كمان مضادة للالتهابات، فهتهدي الكحة والتهاب الحلق والبلعوم وتقوي المناعة. عبارة عن 3 أعواد من القرنفل ومعلقة صغيرة من الزنجبيل ومعلقة عسل، نضيف عليهم مية مغلية، نستنى يبرد شوية ويتشرب دافي مرتين في اليوم. تاني وصفة هي غرغرة، بتهدي التهاب الحلق وبتساعد في تخفيف البلغم ومطهر طبيعي. الغرغرة عبارة عن كوباية مية دافية بندوب فيها نص معلقة صغيرة من الملح، وتقدروا تستخدموا الغرغرة من 3 ل4 مرات في اليوم، وحاولوا توصلوها لأبعد نقطة في الحلق علشان تطهر وتخفف الأعراض. والوصفتين دول إضافة مساعدة للعلاج مش بديل عنه.